ها شوفي، ها شوفي، ها راني ندهنها كيما هكا la sauce هاك. هيا وندير البطاطا، بسم الله، ندير البطاطا هكا. عمري خير مني ناكل ماكلة برا، خليتهاش في قلبي، قال نبغي ما نديرش ما نديرش، دمي حامي. هاك نعمر اللي يبقى الغدوه ان شاء الله ما يخسرش. وندير الكفتة، ها هي، بسم الله، كيما البوريك صح، الله اعلم. المهم ناكلها ونعضها العظيم. انا ما نعرفش نذوق، المهم كنتحفل. لا ما نعرفهاش، انا ماشي شافه، انا انسانه عادية نطيب شي نشوفها هكا، المهم نعض العضه بنينه ونقيه، فهمتي اختي؟ انا مانيش شافه 100%، mais رحت درت على الشيف، كثرت روحي بالزيت. الواحد يطيب كما يبغي. رحت درت الشيف البوراك يدير هكا، يكب فوق البوراك الزيت، غادي نموت، مرضت روحي قسما بالله البنات. اختي هكا نطيب كما، المهم تحسي صباعك، قسما بالله والقران. هذه ثاني هذا فرماج، هذا ثاني صوص. ها دير الفرماج هذا ولا وزيد هذا الفرماج، ها ها ويعطيه وبطاطا حسب قليل صوالحي قدامي. راها العشرة اختي، الوقت يطير، الوقت يطير، الوقت يطير. لما تقولي تطوريها الساعة، surtout انا داك النهار مشطون. ندير هذا هكذا، بسم الله. هذا درت له هكا البنات، هذا درت له هكا، ها درت له هكا البنات، هذا درت له هكا. صلوا على النبي. ها درت له كيما هكا البنات، ها هكا ويا وها ها وحالي وجدي الزينة الخضار كذا كي داير كي تعطيه سيليمه يا جدك.